ميمي ميمي ميمي، نعسي نعسي، يلا نعسي، بركة من الحكان، بركة من الحكان، نعسي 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 نعسي. العضاضة، نعسي نعسي. لا نعسي نعسي. كتعوم راسها دابا، راه كتعوم راسها، جالسة كتعوم في راسها وباغا تلعب وتتعوم في راسها. تتلعب. يلا ميمي نعسي. هي كتعوم في راسها، عارفين بالله القطوطه بهذه الطريقة راه كيعوموا راسهم. كتنظف راسها بهذاك اللسان تاعها، سبحان الله ما راه نقيين. اخبارك دفالهم كيحيد السم، سبحان الله. يلا تصبحي على خير. فرحانة. المهم الاخوات، بغيت نشارك معكم هاد القطيطه بهاد الجمال، هي راه ظريفة. هذه القصة نتاعها، غير كنا جايين في الطريق ولقاتنا وهي توحل فينا، تمت غاده معانا معانا معانا، وبهاد البياض اللي فيها بياض الثلج، وبهاد الفيم ديالها، شوف كيفاش داير العوينات ديالها كيفاش داير، كلشي فيها زويون صافي. وغلات لينا في قلبنا، كنت غاده انا وبنتي وغلات لينا في قلبنا، وجاية معانا جاية معانا جاية معانا. هيا انت تنعسي، شوف كي تتنعس، شوف كي تدير النعسه. ايوا سيدي، وحنا نحلو لها الباب وهي تدخل، عطيناها كلات وبقات تتلعب معانا. دابا راه نعست، ها هي نعست، شفتو ها هي فاقت. سمعتني هضرت ماما قالت لي نعسي. وخلينا نديرو المشاهدين القطة هذه سميت، دابا غنسميوها ميمي وغنتهلاو فيها، وغدا تشد بنتي تدوش لها بشامبان، وغزاله غزاله. حلينا لها الباب قلنا لها خرجي وما بغاتش. خلي السيدة تشوف فيا، شوف فيا شوف فيا شوف فيا ميمي يا النعاس. والله الا كتنعس، ها انت كتنعس، عيانه منهكة. ها انتم الاخوات نعسات. خليهم يشوفوا القطة. غنصيفطها للمشاهدين. انا قلت لهم غنشارككم معاك، نشارككم معايا في كلشي. ميمي ميمي دايرة الدواحه. يلا الاخوات، ما بقى الا نقول لكم مع السلامة، الى الملتقى. القطيطه ديالنا فيها النحاس، بغات تنعس، لعبت كلات عومت راسها ونعست مرتاحة. ما بقى الا نقول لكم مع السلامة والى الملتقى، الى فيديو اخر ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع. وما تنساوش الاخوات partage هاد القطيطه، يبغيوها الوليدات يلعبوا ويشوفوا فيها ويضحكوا. سلامه. السلام عليكم الاخوات، هانتوما كتشوفوا معايا هاد القطيطه، غنعاود لكم عليها القصة ديالتها. كنا غاديين انا وبنتي في الطريق، وهي تما جاية تابعانا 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 تابعانا، وانا صافي خاطري حن عليها ودخلتها للدار. ملي دخلتها للدار ضحكت معانا، لعبت معانا، وكلناها شربناها، المهم نعسات. الصباح فقت بكري، جات عندي القطيطه، كانت بايته مع بنتي، والصباح جات عندي وشافت فيا ومشات للباب وتبعتها انا حتى الباب، وكتشوف فيا تقول لي حلي لي الباب. حليت لها الباب وهي تخرج مشات بحالها. فاقت بنتي صباح بقات تتخاصم عليا، قالت لي ماما فيني القطيطه، حرام عليك خرجتيها. قلت لها شوفي راه بغات تخرج بوحدها، انا يوقع لي بحال ديك اللي قال لك شدت قطيطه وربطتها واحنا طعمناها وسقيناها، وهي هذيك. ملي فاقت بنتي بقات تقول لي ماما فين القطيطه، قلت لها صافي مشات بحالها. اقتنعت وصافي وسالينا. ملي اقتنعت بها بلا مشات بوحدها وحلفت لها وثاقت بيا. ودازت يومين كنخرجوا للزنقه تتبقى تقلب عليها، كتقلب عليها ما كتلقاهاش كاع، تنجيو بحالاتنا. توحشتها، حيت هذيك القطة راها مربيه الله يعمرها دار. دابا راه جات عندي ودرت فيها، قلت لها سيري تنعسي، ومشات نعسات. شفتوا كيفاش نعسات؟ كاين الملائكة. ايوا سيدي، اليوم حنا جالسين ما علينا ما بينا، جات للباب وجلست تغوت كتغوت، راكم عارفين الصوت تاع القطوط بلا ما نديرو، كتغوت كتغوت. خرجت بنتي كتجري، قالت لي ماما ماما وقيله القطيطه جات. حلينا عليها ودخلت. اليوم هي ضايفه معانا، والصباح تاني تقول لي حلي لي الباب. فيما تجي لعندنا غنصور لكم فيديو ديالها. ايوا البنات والخوت والخواتات، خليكم معايا على هاد القطيطه حتى نعاود لكم قصتها. والله اعلم، ولا ما خفت نكذب، يمكن حامله فين عتولد، الله اعلم. خليكم معايا متبعين معايا، كل نهار نقول لكم عليها قصة حتى نشوفها فين غتوصل. لهذا الاخوات بقى لي ان نقول لكم مع السلامة، والى الملتقى، والى فيديو اخر ان شاء الله. بالتوفيق للجميع.